لا تستسلم أبدا يا بني، حافظ على وعيك. سوف يعذبونك أكثر لتتخطى حدود التحمل. وماذا سيفعلون أكثر؟ لا أهتم لنفسي، لكن ما الذي سيفعلونه بالطفل البريء؟ ربما قتله هؤلاء المجرمون. اسمع يا فتى، إن دخل جسدك إلى هذه الزنزانة فما ينتظرك بعدها أصعب من الموت بكثير. بما أنك تعرف ما الذي سيحل بنا هنا، إذن أنت تعرف هؤلاء المجرمين. لأني أعرفهم كما قلت، فأنا بقيت مسجونا ل17 عاما. كل هذا؟ كيف تحملت؟ بالعشق. فعندما تغمض عينيك عليك أن تفكر بكل شخص كنت تعرفه يستطيع أن يضيء هذا الظلام بنور عشقه، ولا تترك التفكير فيه لحظة واحدة. هل أنت صياد؟ هذه المرة أنا الفريسة. سيكون لنا جميعا وطن جديد وحياة جميلة، وخاصة نحن الاثنان. كل شيء موجود في حلب؟ نعم، كل شيء. وستصبح حلب جنة عندما تدخلينها. عندما نصل سنقيم عرسنا هناك، واعتبري أن هذا وعد.